السلام عليكم. كاين بعض les immigrés يا خالتي ما نعرف كاع من جاو، on dirait pas كاع جا من l'Europe يا عجبه. تتلاقى به يطلق عليك غير الطاقة السلبية ويقعد يشكي يا عجبه. هو عندهم هذيك المقولة الشهيرة هذيك اللي يحب يكلخ لك بها، راكو عايشين خير منا ولا راكو عايشين خير منا. تمسخر بيا عايش خير منك، اذا راقد في بطرح في الصالون تقول لك عايش خير مني، فاهمني عايش خير منك ما فهمتش. دوك تاك تستغبى فيا ولا تمسخر بيا ولا كيفاه؟ انت كيفاه عندك دار، عاطي لك دار وحدك، دراري يقروا لك فيهم، تروطوار، نقال، قانون، ندب، فيزا، ال jardin ندب، تجي عندي هنا تمسخر بيا راقد في الصالون تقول انت خير مني. يلا نتبادلوا، يلا نعطيك الفراش ونعطيك التليفون ونعطيك كاع صوالحي وقعد عيش هنايا. مالا انت كيفاه تجوز في vacances ورايح تمسخر بيا وتقول لك عيش خير مني؟ واش الفهمه هذه؟ ما فهمتش انايا. انا عندي 20 سنة ما شفتكش، normalement ممكن نتلاقى بك انايا نقصروا على قانون، نضحكوا، نتفكروا يامات، je sais pas انايا تعطيني فكرة، دير لي شوية courage، دير لي حاجة. تجي انت زيد ظلمها لي، تجينا هي ظلمه وكحله وزيد زيد كحل لي جدها يما تاع الحلوف. هو حشموا شوية على ربعتيكم، يحشموا يا الرب العالي. خلاص المهم انت راك عايش تما، المهم عقلية تاع القور، المهم كي جيت من الثقافات من عقلية نسمعوا لك نصحوك كذا من هنايا. انت يا الرب تتلاقى بيا تقعد تشكي لي تسبقها لي à l'avance، ماهوش مشكل، خلص لك عشاء، خلص لك فطور، خلص واش حبيت، حبس عليا غير طاقة سلبية. حنا موالفين بالكرم غير ما تخافش، حنا دائما نزيدوا عليها. انت يا باك شد القراية وجهك وشد الشكوى تاعك، دير تجي رايح ديرهم في كابا وديهم معاك، لازم تنحوا هذه الطبيعة. انت اللي راك جاي ولا اللي راك هنايا، ما تعلمتش تشكي على الناس، ما تعلمتش كيف، parce que الناس ماهيش اغبياء، ما تجيش تستغبى فيا انايا. لا والله غير راسي حبس. هذا جاي من العالم الاول، جاي للعالم الثالث باش يقولوا تاك عايش خير مني، تمسخر بيا وحنايا نهربوا في البوطيات. راك تمهبل عليا مالا وقعد معانا مالا، يا روح هنايا وقعد وعيش معانا هنايا. كي تعيش هنا معايا وتقول انا عايشين مليح نامنك، انت عايش في الخير وتجي عندنا تقول لك عايش خير مني، مالا ماذا بيك احشم. احشموا احشموا يا الرب، بهدلتونا بهدلتوا رواحتكم، وين نسمعوا كي راكم جايين نتقلقوا، ماذا بينا كاع ما نشوفوكمش. مالا ماذا بيكم ارواحوا مرحبا بكم. الشكوات والندب تاعكم انا وصيتك خليهم في الكابة تاعك باش كي تجي رايح تجدهم في الطيارة تاعك. هيا حشموا على جد مالكم، حبسونا الطبايع هذو التافهين تاعكم، ما تستغباوش الناس، يرحم والديكم، عيشوا normal، تعايشوا الرب، احكوا حاجة مليحة، احكوا حاجة تفرح. يا سبحان الله العلي العظيم، انا كنت نتلاقى واحد من بسكره يشكي لي تجيني normal، على بالي واش كاين. انت جاي الرب العالي من المانيا، من فرنسا، من طاليان، من دب، تجي عندي هنايا باش تقول لي انت عايش خير مني، راك تتبهبل عليا وتشوف السيد انت راكد في مطرح في كوزينه تقول لك عايش خير مني. هيا برك انا من التمهبيل تاعكم، وحشموا احشموا احشموا. اي.